الكومنتات اللي انت شايفها دي كلها لناس بتدافع عن مجرمين، اللي بيدافع عن قاتل واللي بيدافع عن متحرش واللي بيدافع عن حرامي واللي بيدافع عن واحد بياكل فلوس حرام. الناس دول عاديين جدا عايشين وسطنا وممكن يكونوا قريبين ليك، مالهمش علاقة بالمجرمين من قريب ولا من بعيد. وانا من الناس اللي كنت بستغرب جدا، عقلي ما كانش قادر يتقبل فكرة ان انسان يتعاطف مع جاني ويدافع عنه لحد ما عرفت السبب. بمنتهى البساطة الاشخاص دول مش بيدافعوا عن الجاني ولا حاجة، الجاني مش فارق معاهم اصلا يغور في 60 داهية. الناس دول بيدافعوا عن نفسهم، هم مجرمين بس لسه ما اتكشفوش، فخايفين لما يتكشفوا يحصل فيهم نفس اللي حصل في الجاني. فاللي بيدافع عن حرامي هو حرامي بس لسه ما اتكشفش، واللي بيدافع عن متحرش هو متحرش لسه ما اتفضحش، واللي بيدافع عن غلط هو بيعمل نفس الغلط بس لسه دوره ما جاش. فالدفاع هنا مش حب في الجاني، ده خوف من انه بكره يكون مكانه والناس تعمل فيه نفس اللي بيحصل مع غيره. وده كلام علمي بالمناسبة، مش من وحي خيال. سلام.